السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بأحسن صحة وبأحسن حال. ورجعت لكم بفيديو جديد، وصفة جديدة، وهي وصفة الكنافة ضيفة رمضان. ف فخلونا نشوف الفيديو للنهاية ونتبع الطريقة والمقادير. بدأنا نجهز الشيرة أو السيرب أو القطر حسب ما أنتم تسموا في بلادكم. أخذت أنا حوالي كوبين من فنجان القهوة أو الشاي، كوبين سكر خشن، وأضفت عليهم نفس الكوب آه ماء، ونصف حبة ليمون، عصرت على نصف حبة ليمون. في حاجة انتم ما تحبون تضيفوا الليمون تقدروا تستبدلوا الليمون بملعقة عسل. بس ندوبهم بهذه الطريقة ونخليهم يغلوا لمدة 7 دقايق، يعني من 5 إلى 7 دقايق. بعدين نخليه على جنب يبرد ونجي نجهز القشطة. أنا أخذت حوالي ملعقة ونص من الزبدة. تقدروا تستبدلوا الزبدة بالسمنة، ملعقة سمنة. وأضفت يعني ذوبنا الزبدة، وأضفت عليهم ملعقتين ونص من النشا، بس نحركهم بهذه الطريقة. بعدين أضفت الحليب 500 ملي، يعني المعيار هذا 500 ملي من الحليب. وأضفت عليهم أيضا ملعقة سكر بودر، وقلبناهم بهذه الطريقة. وبعدين أضفت أنا علبة من القشطة. القشطة كانت 200 ملي بس، هو خليناهم يغلوا لما تكثفت القشطة. وبعدين خلينا على جنب تبرد. بعدين قطعنا الكنافة. هنا الكنافة معي حوالي كيلو، قطعتهم بهذه الطريقة. بعدين نفركهم باليد، نحن إذا في أي يعني كلاكي ولا أي حاجة نحن نفككها هذه الطريقة. أو لا تقدروا تفرموها بالكبة أو بالخلاط. بس أنا فكيت كل حاجة. بعدين أضفت كوب من السكر البودر وصنعجنهم بهذه الطريقة. ندخل السكر في الكنافة، تكون بهذه الطريقة جاهز. أنا القالب الذي جعلنا نخبزها بينه دهناها بالسم. بعدين فأضفنا قليل من الكنافة ونضغط عليها بهذه الطريقة، خصوصا الأطراف لازم نحن نرفعها قليل من الأطراف، وحتى أننا ما نضيف القشطة ما تلصق القشطة. شوف القشطة بعد ما بردت كيف صارت كثافتها. بعدين نضيف الكنافة من فوق القشطة بهذه الطريقة، ونحاول نضغط قليل قليل، ما نضغط زيادة علشان ما تخرج القشطة علينا. بالأخير نضيف حوالي كوب إلا ربع من السمنة بهذه الطريقة، ويكون الفرن مسخن من قبل حوالي من قبل، يعني بنصف ساعة على درجة حرارة 200. خليهم مدة 15 دقيقة أو نصف ساعة على حسب قوة الفرن الذي معكم. بس أنا خرجتهم، حاولت أن أضف يعني قليل من الشيرة حتى أني تنفكلي من الأطراف. بعدين نيجي نقلبها بهذه الطريقة. نفتح القالب. هذا القالب ساعدني أن ننفتح. بعدين نشوفوا هذه ما شاء الله طلعت بهذا النوع. بعد ما هذا لازم نحن نصب عليها الشيرة أو السيرب الذي جهزناه من قبل. نقول لكم أنا حطوا لايك بهذه الطريقة. لازم نسقيها بالسيرب والكنافة ساخن، يكون السيرب بارد والكنافة ساخن. بعدين نجي نقطعها، نشوف نخليها ناعم. إذا تقدروا تخلوها مدامة حوالي دقيقتين إلى 5 دقايق بس تبرد، لأنه إذا قطعناها وهي ساخن هي تكون. شوفوا بهذه الطريقة أنا كانت ساخن. شوفوا ما شاء الله كيف القشطة من داخله. أتمنى أن الفيديو يعجبكم وتستفيدوا من الفيديو. وإذا عجبكم الفيديو يا ريت تحطوا لايك للفيديو لدعم القناة، واللي مش مشترك يشترك في القناة ويضغط على الكل حتى يصلوا كل جديد. وانتظرونا في فيديو جديد ووصفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.